أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع أدخلت في جيبك يا مولاي كليتي فلتكفني البلايا أنت الذي تولي محبك هداك وأنت حسبي فلا أبغي سواك فهمهما ليكن حسن نسين عن كل ذي ناب وظفر كل حين ولتكفني يا ذا البقاء والخدم هذا الذي مشى إلي بالخدم وشر من يركب ذا سلاحي وشر ما يطير ذا جناحي وشر من يركب ذا سلاحي وشر من يطير ذا جناحي وشر من يجلس بالكلام وشر ذي دج وذي خيام وشر من ينفس في الوقود وصر ساهر وذي جهود بك قد يا إلهي نسدا وهية وأقربا وأسودا واخدا ونافسا وصارخا وعينا وصاهرا وطارخا والإنس والجن معا أني وأن جميع من قد أسلموا في مالا بألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالإله ذي العلا ونجني من شر ساكن البلد وشر كل والد وما ولد ولتكفني شرف من وعيني وكل من قصدني بالحين ونجني من ظلم كل ظالم وشر كل جاهل وعالم وكل صامت وكل ناطق وكل مارخ وكل طارق وكل أرزل وكل فاضل وكل خائر وكل صائل وكل طائر وكل ماشي وكل خامل وكل فاشي وكل حاسد وكل شاني وكل جبار وكل جاني ونجني يا من تعالى يا مجيد من شر جن ما شيطان مريد وشر ذي القرب وشر النائي والهر والبر وشر الماء وسودني وإني أبدا ودهر القلب وصحي الجسد وابلي الخيام في الليالي وصوم في النار بالإكمال وخليني من الرذائل وكن مجملي بالفضائل وزكي لبي وافتحا ربي ليا فتحا مبينا لا يرى لمثليا وليا حزاحة ونورا وفي الصراط يسر المرورا وليا حزاحة ونورا وفي الصراط يسر المرورا وابلي الذكر بسكر كل حين وعدني من جملة المقربين ولا تذل يا مالكي دليلي واسبني وكن خليلي وعلمني من لدنك علما حتى أسير راسخا خدما وكن معيني على الشيطان ونسوى الخلق مدى الأزمان ولي في الدار لكم ماذا وفي مالي لا تذل ملاذا وصفيني خالبا وخلبا ولي ترخية وحبا وكن ولي في الحياة والأداء موتي وفي القبر وفي الحشر غدا ولا تذلي يا حفيظ حاميا وحافظا وحاجبا وراضيا وجاذبا ومرشدا معلما وقائدا إلى الهدى مكرما وهاديا وناصرا ومطرفا
بكل ما ينفعني وبالانتفاع وبسلك مسالك الخلاص ولتكفني عن جملة المعاصي وبسلك ربي طريق الأولياء النجباء المولسين الأسياء وأولني سعادة للسؤراء شقاوة من بهدها أو ضررا ولتثبتا حبك في فؤادي وحب خير الخلق في تمادي وحب آله وصحبه جميع ثم تحب كل مسلم مطيع يا ربنا يا ذا العطايا جبي توسلي بالمصطفى المنتخب ثم عليه صليا خير الصلاة تقودني إلى ملاقاة المداد ولتغرني بحب كل مسلم ونجني من شر كل مجرم واغرني بطاعة ولتكفني عن المعاصي وجميع الفتن ولتخرج الأغيار من فؤادي ولتدخل الأنوار في هادي وكن معيني على ما يصلح ولتكفني جملة ما يخبئ ولترني دقائق الأسرار من علمك النافع والأنوار وهب لي اليقين والعرفان والذوق والغفران والرضوان والاستقامة على العبادة والكسى والعيان والسعادة وأصلحا أمة خير مرسلين وفرجا عنهم جميعا يا علي وارحم وبارك ثم في كلهم ونجم والتف بهم واغفر لهم وجلني يا ربي من أعظم العباد إنك حظا ونصيبا في تماد واجعل جميع حركاتي لك وسكناتي طاعة بفضلك واجعل حياتي ومماتي في السنن والفرد والمندوب سرا وعلنا واجعل مماتي راحة لي من نصب ومن جوى ومن غرام ووصب وعمل اجعل كله مقبولا حتى أكون مقتدا مقبولا ومسكن اجعل مسكنا مباركا وسيرني سالكا وناسكا أدعوك أن تجعله دار التقى والعلم والدين ودار الاتقاء وجنة لسالك مريد وجنة عن هادك مريد ومنفعا لكل هاد مسلمين ومدفعا عن كل عاد مجرمين وحجة لمن بضعف ارتضى وحجة على مخالف غدا ومطلبا لطاعة الرحيم ومهربا من طاعة الرجيم ومسلكا لسبل الاتباع ومدركا لسبل الاتداع ومسكنا لجلب كل خير ومسكنا لدفع كل ضير وسببا لفتح خير الغيب وسببا لدفع ضير العيب وأرد واجعل أدرس وأمان ورحمة وسعة كل آن يا دافع الأسواء والأكدار بالمصطفى ادفع كل سوء داري واغفر لمن بنوا بناها الرفيع واغفر لمن أمرهم بجميع ولجميع من أعانهم على بنائها الذي بفضلك اعتلى واغفر لكل من بها قد سكنا وللذي لا لخير ركنا والتجننا ذات الامتلاء نورا ورحمة بلا انتهاء ورزقا اجعل أطيب الحلال في العسر واليسر على توالي وليجد في بعلم ينفع
ورفة السيد بقلب يشاء ولي في دعاء يسمع مع الخناعة بنفس تشبع وزوجة صالحة تعين على التقى والبر يا معين واسبلا كنف سترك أبدا علي ما جملة عدي يا سمد وادري سراد خاتي يمزك على داري وما فيها جميعا مسجلا ولتدخل الجميع في مكنون غيبك واجبنا عن الفتون وعن سرار الخلق والرضايا والجن والشيطان والبلايا وعمرني بالتقى والنور والزهد والورع في الدور ومسكن اجعل مسكن الغفران والرشد والعرفان والرضوان ودار إخلاص وصدق ووراء ودار سنة ومنجا من بدع واجعل دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التسويب والتفهيم واجعل مسكن خروج من ظلم لنور وفي عن كل من ظلم واجعل دأبا مسكن اتباع لسنة الله مسكن ابتداع واجعل يا ربي أحب مسكني في أرضنا لك وللماء السني والطعم داري عن الفجور والفسق والباطل في الدور وانفي الوباء والبلايا كلها أنا وطيب شربها وأكلها واجعل هريمنا منا وكل بيذيك في لندامنا واجلب لنا الخير من الجهات الست والفيان الآفات حطني عن الشيطان يا جليل ومسكني وكل ما أقول يا الله يا حفيظ يا ذا الأمر يا فائق الخلق من بالخهر نفسي وديني ثم أهلي والولد ومسكني لك وديعة أبدا وكذا دنياي مع أخرايا ففيهما أن اصرف الرذايا واصرف عذاب النار عن جملة من بيتعلق من أبناء الزمن وجملة الإخوان من الأقارب في الدين أو في الدين والأجانب فليكن إنسان ودأبا يا سمد تولني ولا تكلني لأحد ورحم جميع المسلمين أبدا وصلي وسلم سرمدا على محمد وسيلتي لك وليهب حسن الختام عندك ولتسري بالصلاة للصحابة أنا لي وأبلي الإجابة ولتسري بالصلاة للصحابة أنا لي وأبلي الإجابة وليجد بكل ما طلبت بذي القصيدة كما التمسوا ربي إنك قلت وحولك الأخو ووعدك الصدق فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فقد دعوتك واجب دعوتي كما أتى فإنك لا تخلف الميعاد فأعطني كل ما أسعدك بهذه القصيدة وعزني من كل ما استعص بك منه فيها بجاه سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار
ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربي هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع دعائي ربي لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين ربي هب لي من لدنك وليا يرثني ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربي اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ربي أوزعني أن أذكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضيه واصل لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين ربي نجني من القوم الظالمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد عصيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسولك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد وصلى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صلاة نفارق بها إبليس وما والاه ونلازم رسول الله صلى الله عليه وسلم وما والاه ونعوذ بحسن الخاتمة سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه وتقبل مني لوجهك الكريم قولي تائبا إليك واستغفر الله به أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من ظواهر ومن عيوب أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من ظواهر ومن عيوب سألت بحق وجه الله مغفرة من جملة المنايا تبت له من جملة الصغائر مع الكبائر ومن ضمائر غافر ليغفر كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما فهمني العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما ربي ألنس في العلوم النافعة واجعل حياتي من سخاء مانعا اكسب لي الأسرار والخوامض يا خير من كسف سرا غامدا لجمع جميع ما تفرق لدى خطي من الخير وصوف الخلدا لي خلدا تفكر الأعظم يا ربي بكن والتقسم الخلم يا هب لي يا أكرم في التلاوة خيرا كثيرا منك والحلاوة بارك لي اللهم في حياتي واجعل فؤادي وطن آياتي هب لي كوني بسر كل من يتوب ولي ذوائر مع الغيوب أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع أدخلت في جيبك يا مولاي كليتي فلتكفني البلايا